راح تبدي الغيرة. اشتغلت رحمه الله وهي صغيرة، قلت له عمي جيبها وتعال ماشي. فشفتها زنوبه، تحياتي الها، شفتها يعني فد شي حلو نازك، بس حكيها يعني من تحكي ابد ما تشلع القلب، يعني مو فاهيه بس ناسكه. انا ما قلت فاهيه بس انا ما ناسكه. قايل. اي. بس تشلع البطن، اذا بيتك يحترق وتقول لك احترقنا، اقول لك احترق. فجتي زينب وياه، طلعنا سفره، اخذتهم سفره. كان يقول صباح شهوده خلينا ناخذ صور، قلت له يلا عمي ناخذ. قالها زينب خذي لنا صوره، فهي وقفت هيك اذا تاخذ صور هيك طبعا تباوع، قالت له تدنى شوية يمها. كان يقولها، قالها صباح يباوع من مرته خايف من يمي هيك يرجع، قالت له مو دا اقول لك تدنى ايش بيك؟ كان يتدنى، الدنيا كلش بصفي. كانت تقول له دخذ بوسه يا حظي هي فرصة.